زوج صوالح يكحلوا لك قلبك ويقصحوك في هذه الدنيا. حاجة الاولى، كي طيح بيك تولي à zéro، تعاود توقف روحك بروحك، كاع الناس تعطيك بالظهر وتعاود توقف وتبين لهم باللي انت vrai ما طيحش. حاجة الزوجه، كي تنغدر وتنخدع وكما يقول لك تتآذى من ناس مقربين اللي طالما ما احسنت اليهم، طالما لن توكلتهم بيدك، ويعضوك. هادو زوج صوالح خويا العزيز، كي غادي يصروا لك غادي تقلع هاد اللحمة منا وغادي تبلاصي في بلاصتها حديده. يعني ماشي تولي انسان مشرار ولا ماشي مليح، غادي تولي تتمشى بواحد العقلية لك مني ما اراه منك. يعني انسان غادي يكون معاك gentil وناس ملاح، غادي تكونوا معاه gentil وناس ملاح. انسان غادي كيما يقول لك تعرفها باللي حساد وبغدي وما يبغيكش وكاع، غادي تطفيه direct. المجاملة ما غاديش تولي تعرفها. شي. السلام عليكم.